السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. برحب بكم من مطبخ ام انس، يا رب اكون عند حسن ظنكم دايما وعجبكم. حبايب قلبي عاملين ايه؟ طمنوني عليكم في الكومنتات. تعالوا بينا حبايب قلبي، وفي وسط ظل غلاء الاسعار ديت بقى نعمل وصفات كتيرة واقتصادية جدا وموفرة جدا. عملنا مع بعض يعني ممكن فرخة واحدة تعملي منها 4 5 وجبات كده، غدا عشا. تقدري ان انت تجهزيها كمان في اسرع وقت ممكن تتخيليه. تعالي بينا حبايب قلبي، عملت الكبدة معاكم، كبدة الفراخ والقوانص، وعملتها معاكم بطريقة سهلة جدا وجميلة جدا. يا رب تكون عجبتكم. النهاردة هنعمل مع بعض حبة شاورما كده من صدر بس واحد فرخة. هنقدر ان احنا نعمل كمية جميلة وموفرة كده من الشاورما. جبت صدر من الفرخة زي ما انتوا شايفينه، طبعا غسلاه كويس برضو بمحلول النقع بتاعنا اللي احنا بننقع متعودين ننقع بيه الاكلات اللي هي اللحوم والفراخ والحاجات ديت. تمام. جبته بقى حبايب قلبي وقطعته لشرايح زي ما انتوا شايفين كده، يعني شرايح قطع، المهم اللي انتوا حابين بقى تقطعوه بالطريقة اللي تحبوا تقطعوها حبايب قلبي، بس انا برجح طبعا الشرايح الرفيعة ديت. بمسك بقى الصدر بتاعنا دوت اقطعه كلته بطريقة سهلة كده وجميلة جدا. لما تكون معايا الشرايح متساوية كده، يعني وزي ما انتوا شايفين كده الشرايح جميلة جدا وتقطيع حلو كده، بيعجبني التقطيع بتاع الشرايح ديت بتاعت الشاورما، بتكون جميلة جدا. هتاكلي احلى شوية شاورما بالطريقة ديت، سهلة جدا وموفرة جدا وما فيهاش اي افتكاسات ولا اي حاجة، يعني مش موجودة معاكي في البيت، مش هنحتاج اي حاجة من برا. قطعناه زي ما انتوا شايفين كده، كل الصدر بتاعنا قطعناه، كميته جميلة جدا كبيرة. فرخة كانت تقريبا 2 كيلو كده. اخدت الكبايد وعملتها سندوتشات للعيال، كانوا مبسوطين بيها جدا. وديت كده وصفة. اخدت صدر من الفرخة وعملته حبة شاورما برضو سندوتشات للأولاد، كانوا طايرين بيه من الفرحة. يبقى كده طبختين. اخدت وراك الفراخ عملتهم في صينية ببطاطس، بسم الله ما شاء الله، يعني حاجة كده ولا في الخيال. كده تالت وصفة. اخدت الهياكل بتاعة اللحم، الكتاف اللي هي الأجنحة، عملتها برضو وصفة. ما شاء الله الفرخة عملت معايا 5 وصفات. آه بلاش أكل في المطاعم، اشتغلي في بيتك هتوفري وهتاكلي كل الأكل الموجود في المطاعم بأقل مقدار هتقدري تعمليها. تعالوا بقى حبايب قلبي اقول لكم على الخلطة الجميلة السحرية فعلا، اللي بتخلي معاكي الشاورما اكنك واكلها من قلب المطعم بالظبط او جايباها من المطعم. حطيت حبايب قلبي كده، اعتبرها علبة من الزبادي. انا كان عندي لبن رايب بديل الزبادي، ضفته. حطيت الفراخ بتاعتنا، حطيت عليها التوابل الموجودة عندك في البيت، ما شرطش ان انتي تعملي توابل مخصصة للشاورما. عندك بهارات الشاورما مفيش مشكلة، ما عندكيش مش هتفرق معاكي كتير، طعمها كان تحفة وخرافة من غير بهارات الشاورما. حطيت عصرة ليمونة، وحطيت كمان معلقة خل، وحطيت معلقتين من الزيت. وهسيب بقى الفراخ بتاعتنا ديت، شرايح الفراخ الجميلة ديت، تشرب من التتبيلة بتاعتها كده، وتاخد طعم التوابل وطعم الزبادي والخل بتاعنا وعصرة الليمونة كده. بجد بجد حاجة تحفة. هغطي عليها بقى بكيس عندك بتاع التلاجة، بستريتش، اي حاجة حبيبة قلبي هتقدري ان انت تغطيها بيها وتسيبيها لمدة أقل حاجة ساعتين. لو مستعجلة في إمكان إن انت تسيبيها ساعة، مفيش أي مشكلة وتستخدميها، هتكون برضو شربت من التوابل وجميلة جدا. في الوقت ده حبايب قلبي بقى، بدأت إن أنا على ما التتبيلة بتاعتي كده تشرب بالفراخ بتاعتي
يندمجوا في بعض كده شوية، أقطع قطع من الفلفل الأحمر، فلفل أخضر، وكمان بصلاية حلوة كده كبيرة مالية مركزها كده، وقطعتهم خلاص شرايح زي ما انتوا شايفين كده. في الوقت ده حبايب قلبي بقى كانت الشرايح الفراخ بتاعتنا بقالها تقريبا معايا ساعتين، يعني ما شاء الله عليها شربت البهارات وشربت من التتبيلة بتاعتي بما في الكفاية. حابة ان انت مش محتاجة ان انت تعمليها في نفس اليوم، تقدري ان انت تحطيها في التلاجة لتاني يوم، هتبقى اجمل واجمل كمان. بس الصراحة كان طعمها تحفة، ما فرقتش في الطعم. تعالي بقى حبايب قلبي، طاسة كده على النار، وحطيت فيها تقريبا كده اي حاجة دهنية، لو معلقة سمنة، لو 5 معالق من الزيت، طبعا المعالق الصغيرة بتاعتنا ديت، مادة دهنية كده في قاع الطاسة بتاعتنا، وعلى النار كده. واقوم رايحة بقى نازلة لما الزيت بتاعنا يسخن او السمنة، انزل على طول بشرايح الفراخ بتاعتنا، واسيبها على نار عالية تاخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه دوت، واقلبها طبعا على الوش التاني بحيث ان هو كمان ياخد معايا لون، ويبقى بالمنظر الذهبي الجميل اللي انتوا شايفينه ده حبايب قلبي. ايه رأيكم في اللون بقى؟ وايه رأيكم في التتبيلة؟ قولولي في الكومنتات. وايه رأيكم في التوفير اللي حصل دوت؟ توفير بجد، مفيش بعد كده. بلاش اهمال، وبلاش نرمي اي حاجة، الحاجة غالية، وبلاش ان احنا نطلع ناكل بفلوس من بره. وفريها وهاتي في بيتك حاجات تانية كتيرة. في الوقت ده حبايب قلبي الفراخ بتاعتنا اخدت معايا اللون الذهبي ده من الجهتين، تمام، وقلبتهم كويس. ضفت بقى حبايب قلبي عليهم شرايح البصل زي ما انتوا شايفين على جنب كده، بحيث ان البصل بتاعنا يدوب بس يدبل كده، وبقلبه طبعا وايديا فيه تقليب مستمر. وبعد كده بقى بخلطهم مع بعض، وبسيبهم برضو شوية الفراخ كده تاخد طعم البصل، والبصلة بتاعتنا تدبل معايا كده. واول طبعا ما البصلة بتاعتنا بتدبل، بننزل ببقية المكونات بتاعتنا، وهي الفلفل طبعا، وبنسيبها بقى ان هي ايه برضو تستوي شوية على نار متوسطة كده. يعني لو النار بتاعتك بتكون عالية، هدي النار عليها علشان برضو ايه الفراخ بتاعتنا، ايوه هي ما بتاخدش معانا سوا كتير ولا حاجة، بس علشان برضو تبقى ايه مستوية، والبصلة بتاعتنا تبقى مستوية ودبلانة قوي كده. ابدأ بقى ان انا احط الفلفل، شرايح الفلفل الاحمر والفلفل الاخضر، وبعدين انا متبلة الفراخ، بس لازم علشان البصل وعلشان الفلفل بتاعنا ياخد طعم كده التوابل، وطعم الملح برضو ما بيكونش مسكر قوي. ارش رشة من الملح كده ورشة من البهارات بتاعتي. وفي الوقت ده حبايب قلبي اسيبها بس كده 10 دقايق تقريبا على نار هادية بس كده، بحيث ان انا اتأكد ان هي خلاص معايا استوت. حطوا لايك بقى حبايب قلبي للفيديو، واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد، وكل الوصفات الاقتصادية اللي هنقدمها مع بعض ان شاء الله. الفراخ زي ما انتم شايفين معايا كده خلصت، وقدمتها في طبق اهوت، مستوية جدا زي ما انتم شايفين حبايب قلبي. بقول لكم ايه رأيكم في الطبق دوت؟ الطبق الصيني بتاع حماتي بتاع فرحها، مع التزية بيه لحد دلوقتي، وادتهوني وحابة ان انا اوريهولكم. والغطا بتاعه كمان ما شاء الله، يعني شفت الوردة، شفت الرسمة جميلة جدا. طبعا حاجة ايام زمان كده الواحد بيبقى فخور بيها طبق جدا. بعزها طبعا، بعز حماتي، بحب حاجتها ادتهوني. فحبيت ان انا ايه استخدمه معاكم واوريه لكم. تعالوا بقى نعبي سندوتشات الشاورما بتاعتنا، وشوية كاتشب، عندك مايونيز، عندك طحينة، تقدري ان انت بقى تقدميها مع السندوتشات الجميلة بتاعتنا ديت. شوية خيار، شوية فلفل متقطعين بقى، طماطماية متقطعة برضو طرنشات جميلة كده، تقدمي بقى شوية مخلل، برضو شيبسي لو عايزة تحطي. الأكلة جميلة جدا وموفرة جدا، ويعني غنية، تغنينا ان احنا نعملها في البيت، تغنينا عن المطاعم واكل المطاعم.
اللي طبعا بنروح ندفع فيه فلوس كتير ومش بيشبعنا كمان. في بيتك هتعملي اكتر كمية بأقل تكاليف، وهتقدري كمان ان انتي تأكلي ولادك لما يشبعوا. ايه رأيكم 5 سندوتشات دمت لو بيتباعوا في المطعم؟ مش عارفة اقولك على سعر معين، يعني الطعم بتختلف لبعضها، بس بصراحة مش هتكون نفس الطعم ونفس النتيجة اللي انت عاملاها في بيتك، والنظافة اللي انت عاملاها في بيتك، وعارفة انت حاطة فيها ايه وازاي هي طالعة معاكي جميلة وبالمنظر ده. ايه رأيكم بقى حبايب قلبي؟ توفير بجد. حطوا لايك للفيديو، في حفظ الرحمن يا حبايب قلبي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.